هنا تقريبا واحد 6 سنتيم، هاي 6 سنتيم كنتنيوها في هاد العرض. هادي ديال الصدف مغنحسبوهاش، هاد 6 سنتيم كنتنيوها ديال الصدف ديال التنيه ديال القدام ديال هاد الصدف، التنيه ديال القدام ديال هاد الصدف هادو ما كتحسبش، كتجي طاويه فوق طاويه يعني ما تتحسبش. وتنجيو لهاد ابتداء من هنا غنبداو نحسبو، يعني واحد سنتيم هنايا، هاد سنتيم حيت غيتطوى من هنا غنبداو نحسبو. اما كنعبرو هاد 8 سنتيم حتى لهنا، هاد 8 سنتيم باز قاعده ديما كنخدمو بها، ومن هنا لهنا غنعبرو 9 سنتيم وغنديرو واحد التقويره وكنشدو من هنا لهنا. عندنا هنا في الكتاف كنا قلنا الكتاف 14 سنتيم، هاد 14 سنتيم كنعبروها من هنا لهنا وكنهبطو بواحد 3 سنتيم. هذه طريقه باش نطيحو هاد ليبول. وكاينه طريقه اخرى كنكونو ديجا عبرنا الكتاف، كنكونو عبرنا الكتاف من هنا لهنا، ها هي الكتاف من هنا، من هاد القنت تاع العظم حتى لهاد القنت ديال العظم بالنسبه في الشخص. هاد الطريقه كتكون مثلا 44، كنشدو ديك 44 كنقسموها على جوج وكنعبروها من هنا لهنا. ملي كنعبروها كنهبطو من هنا لهنا 3 سنتيم وكنديرو 8 سنتيم ديالنا نفس الشيء. منها واحد 6 سنتيم تاع الصمطه، هاد الصمطه اللي غتكون زايده هنايا، يعني غتبقى عندنا غير 60 سنتيم زائد 2 سنتيم ديال الخياطه. غنعبرو من هنا 60 سنتيم زائد 2 سنتيم ديال الخياطه. هادي اول حاجه. غنجيو من هنا لهنايا، من الفوق لهنايا غنعبرو 26 سنتيم. هذا التركيز 26 سنتيم كنهبطو بواحد الخط نيشان وكنعبرو البواترين. الدوره ديال الصدر عندنا 96 مقسوم على جوج هي 48 سنتيم مقسوم على جوج. غناخدو الربع ديال 96، الدوره كامله هي 96، النص ديالها 48 والربع هي 24. غناخدو 24 سنتيم من هنا، من هاد البلاصه لهنايا، زائد 2 سنتيم ديال الخياطه. ومن هنايا بالنسبه للتحت عندنا في هنايا كنقصو على هذيك 24 كنقصو 2 سنتيم، كتبقى عندنا هنا 22 زائد 2 سنتيم هي 24. هذه هذا هو الخط ديالنا ديال الجاكيت. هنا كنديرو ديك التقويره ديال لي مونش بالبيستولي، ولا بالنسبه لي انا ما كنستعملش بيستولي بزاف. دابا اش تيبقى لينا؟ دابا تيبقى لينا لا ديكوبات، هذوك لا ديكوب ديال هنا، لا ديكوب ديال الكتاف اللي غيجيو فيها لي بواني. كنعبرو هنا 16 سنتيم، كنديرو هاد لا ديكوب. ركزوا معايا هنا مزيان. كنعبرو هنايا بالنسبه لينا هنا غنعبرو 16 سنتيم. دابا هنايا من عبرنا 16 سنتيم غتجي واحد التقطيعه هنا، هاد التقطيعه غتمشي لينا فيها واحد 2 سنتيم ديال الخياطه. اش كنجيو نديرو؟ كنهبطو من هنا لهنا بواحد 2 سنتيم وكنعاودو التقويره وكنعاودو ندير باش هاد 2 سنتيم وهاد 2 سنتيم اللي هبطنا بها هنا كنهبطو بها لتحت هنايا بهاد الشكل هذا. اذا هذه هي الضوفه ديالنا. اش تيبقى لينا هنا باش من حتى غنزيدو واحد الطرف هنايا، غنديرو عندنا هنايا 22 غنقسموها على جوج هي 11. هذا 11، هاد المسافه اللي من هنا لهنا غناخدوها 10 سنتيم غنحطوها هنا. هاد الخط هذا غيكون في الميليو، وحنا غنفصلو واحد الطرف هنا غيكون فيه تقريبا شي 7 سنتيم ولا 8 سنتيم على 6 سنتيم. هاد الطرف هذا غنفصلو وغنخيطوه فوق هذا باش يعطينا واحد الديكوراسيون. ها هو صافي. غتبقى لينا الرابه بالنسبه للرابه راه غنفصلوها على حسب هاد العبار اللي غتعطينا هنا، غتكون فيها تقريبا شي 15 سنتيم
على 5 سنتيم، 6 سنتيم. ها الرابع ديالنا الشعر. حنا دابا رسمنا غير الشكل ديالها كيفاش غيكون. دابا غنقطعو الضوفه ديالنا، ومن بعد ان شاء الله غنمشيو باش نفصلو. بعد ما قطعنا الضوفه ديالنا غنجيو دابا غنطراسيو على الظهر ديالنا بنفس الشيء. غادي إليمينيو هادو ديال الصدف اللي كنا درنا، نحيدوهم، هما كنا كرانين ليهم هنايا. غنجيو دابا غنإليمينيوهم. هذا هو الظهر ديالنا، هو هذا، يعني غنحطوه هنا، هاد الجهه اللي مسدوده، هذا هو الظهر. فوالا غنحطوه في هاد الجهه اللي مسدوده. غنجيو دابا هنايا بالنسبه لينا، هنا كنزيدو واحد 3 سنتيم، كنطلعو بها على الظهر. هاي 3 سنتيم. هنا كيبقى عندنا داكشي هو هذا، يعني هنا 8 سنتيم ديالنا غتبقى هي غير من هنا لهنايا غنهبطو بواحد 3 سنتيم. كنديرو التقويره ديال الظهر ديالنا هي هذه. اما من هنا تمشيو نفس العباره، غندير واحد وهنا تقريبا نفس العباره، غير بالنسبه للظهر غتكون عندنا فيه واحد لاديكوب اللي هي هذه. هاد لاديكوب ديال هنا، كاين جوج لاديكوبات، حنا غنديروها وحده. وبالنسبه هنا للظهر لاديكوب ديال الظهر، هنا بالنسبه للاديكوب ديال الظهر راه كنا ديجا دزنا هنا 2 سنتيم، يعني غنهبطو غير من هنا لهنا ب 12 سنتيم ولا 13 سنتيم تقريبا، هي اللي غنهبطو بها باش نقطعو الظهر هنا. ولكن من هنايا بالنسبه لهنايا ضروري غنزيدو بلاصه هذيك لاديكوب، غنخرجو بواحد 2 سنتيم من هنا، وغنخرجو بها من هنا، وغنخرجو بها من هنا، وكنطلعو بها نيشان. هنا كنعاود التقويره من هنا. هنا بالنسبه لاديكوب غنعبرو تقريبا شي 8 سنتيم من هنا ونطراسيو، حيت هاد لاديكوب ما غنجيبوهاش دروات، ما غنجيبوهاش نيشان هنا، غتجي خارجه على هادي بواحد 2 سنتيم ولا 3 سنتيم، يعني غتجي بحال مايله شويه. هادي هي لاديكوب ديالنا. دابا غنقطعو ان شاء الله الدار ديالنا. دابا ان شاء الله غنبداو في لي مونش. كنجيو كنتنيو التوب على هاد العبار ديال التركيز اللي هو 26 سنتيم، يعني كنخليوها من هنا مسدوده، تنديرو واحد الخط نيشان هنا، ننتبهو التوب من هنا باش ما يجيناش من التحت، من هنا يجينا مديكالي ولا شي حاجه. ملي كنعبرو هاد 16 سنتيم 26 سنتيم كنجيو كنعبرو من هنا لهنا الطول اللي عندنا. هاد الكمين راه يكون فيهم واحد البوانيات، هنا عندنا المونش فيه 64 كنخليو 64، واخا يكون عندنا البوانيات كنزيدوهم، ماشي مشكل بالنسبه للجاكيت الجين. ومن هنا لهنا، من هنا غنعبرو واحد 10 سنتيم، وغنديرو واحد الخط نيشان من هنا لهنا. ملي كنديرو هاد القضيه هنا كناخدو نقسموها على 4، هاي ولات عندنا هنا 28 نقسموها على 4، 14 هنا، 7 هنا و7 هنا. دابا غادي كما العاده غادي نطلعو بواحد ونص، وغنهبطو هنا بواحد ونص. هاد البلاصه الوسطانيه متنقيسوش، كنجيبو هاد التقويره ديال لي مونش، تجي داخله من هنا وتتخرج هنا نفس الشيء. دابا هنا بالنسبه للبواني، بواني نورمال ديال البواني كتكون فيهم 26 حتى 28. دابا بالنسبه لينا حنايا 28 غنقسموها على جوج، هي 14 سنتيم، وغنزيدو عليها 2 سنتيم ديال الخياطه هي 16 سنتيم. صافي تنجيبو التقويره ديال لي مونش ديالنا، ها هي، هذا هو لي مونش. بالنسبه للمونش ديالنا دابا قطعناه، اول مونش قطعناه هو هذا، غنديرو فيه واحد لاديكوب. هاد المونش هذا كنديرو فيه واحد لاديكوب، هاد لاديكوب
كناخدو النص ديال هاد التقطاع ديال هنا، وهاد النص ديالو من هنا، تنديرو واحد الخط نيشان. هاد الخط هذا غادي نكرانيوه من هنا، نكرانيو واحد الكرانيه هنا وكرانيه هنا. هاد المونجا تقسم طبعا، بغينا نقسمو، بغينا غير نكرانيو نخيطو، انا غنقسمو كاع. ها هو هاد لا ديكوب انا خليته لاصق شويه باش نبقى عاقل عليه. بالنسبه للكول، ما غاديش نعبرو الكول، غادي نقطعو غير واحد 50 طرف في 50 سنتيم على 10 سنتيم، نقطعو 10 سنتيم على 50 سنتيم. هذا هو اللي غنخدمو به الكول. نخليو الطرف ديال الكول تنساليو المونتاج ديالنا ديال لي زيبول، ومن بعد ان شاء الله ديك الساعه عاد غنخدمو عليه، نوريكم الطريقه. هذا هو الكول ديالنا محددناه. دابا تيبقاو لينا البوانيات، عندنا قلنا 28، نديرو بوانيات ديال الكول فيهم 28 على، حنا غنديرو فيهم 30 سنتيم، غنزيدو فيهم ديال الخياطه، هما 30 سنتيم على هنا غنديرو فيهم 8 سنتيم، غيبقاو فيهم 6 ملي غتخيط 6 غدوز فيهم خياطه، غندير فيهم 8 ولا 7 سنتيم، نمشيو بها نيشان. هادو هما البوانيات ديالنا، غيكونوا جوج البوانيات اللي هما هادو، يكونوا في نقل لنا دابا الرابط والجيوبه ديال الداخل. الرابط غنخرجوهم من اي طرف، من هنا الطروفه الصغار، بالنسبه لسميتو غنحتاجو واحد الطروفه صغار بحال هادو، دوك اللي غيكونوا هنا اللور، ها هما. غادي ناخدو واحد جوج طروفه من هاد الطروفه الصغار، ها هما. هادو غيجيو اللور ديال الجاكيطه، وغادي نحتاجو سميتو الرابط. الرابط غنديرو فيهم 8 سنتيم، غنمشي فيهم سنتيم من الفوق وسنتيم من التحت، غيبقاو فيهم 6 سنتيم. بالنسبه لهنايا عندنا فيهم رابط فيهم 16 سنتيم، غندير فيهم حنا 18 سنتيم باش غيمشي سنتيم ديال الخياطه. دابا غنتنيو هاد الرابع على جوج بحال هكا، نتنيو على جوج. هاد الراس ديالنا اللي عندنا هنا غندخلو عليه واحد 2 سنتيم باش تجينا الرابع مقمقنا شويه. هاد تجينا حاده من هنا، وهنايا بالنسبه لهنايا غادي نحطوهم ونديرو عليها، حيت خاصها تكون مدوبله على جوج. هما الرابط ديالنا، يبقاو لنا الجير. بالنسبه للجير غنديرو من الجنب من هنا. الجير غتكون فيهم 18 سنتيم، على 18 سنتيم. غنديرو فيهم هنا 18 سنتيم على 18 سنتيم، وغنزيدو واحد 3 سنتيم ديال اللوغلي. هما كنصايبهم بحال الرابط، كيكونوا مربعين، ومن بعد ملي كتنيوه بحال هكا كنطلعوا بواحد 3 سنتيم من هنا من التحت، 3 سنتيم ولا 4 سنتيم كاع ماكسيموم. هما الجير ديالنا. خيطنا الدوفا، ها هي دوفا. هاد الدوفا كنحيدو منها هاد شويه حتى يجي داخل، كنطراسيوها، كنحطوها نطراسيوها، ملي كنجمعوها تنحطوها نطراسيوها. وكذلك دابا غندوزو للظهر. الظهر تا هو نفس الشيء، ها هو نجيبوه دابا غنطراسيوه تا هو صافي، وغنقطعوه.
ولي مونش بالنسبة لي مونش أنا قطعتهم غير في الدوبلور هذا، مغنديرش لي مونش غلاض، غنديرهم غير في الدوبلور، قطعتهم عادي بحال كيما فصلنا، وهذا طرف ديال الدوبلور.